ما هذا اللي صايده هو اللي صايده بما انه ما في فوضى ولا شيء هبابك تبع تصيد هبابك ترى على دفار ولا على السير؟ دفار بس دفار بالثنتين كذا. شلون بس كنا جاكم راعي جيب ابيض وقف عندكم؟ لا احنا اللي دفرنا عليه. لا زين والله خش. مللون ما برك ذاك ها ملالي ما فرح قاعد يقول رفيجكم. لا شفنا ثلاثة قاعدين في سيارة واحدة. هذا ما صرت بعد شغلاني بالتصوير والله شغلاني. طبعا الكبار ليه ذري